سلام فتوات تختاتل تحميت يوب channel حجوين كم ودرو أزانيتن أزانقعتن فيديوهات مس أفزي يخلون نحبوش كومنت تسحيز لكم ما تيالله سناي مكتتال ذا فيديو قد مرايكم لايك قبرو ويلكم لكم كومنت صحفو شير بلوه سبسكرايب كم زقبركم كأ أرجع قصو جايز ماچم نايزو قال عسى يتريو زي قرم سبيل لنليو تا فيديو مرايوه حبوش كان تايبلو حبيرنا هرينا حبشة كل المخانو ساعتنا زربانا كعبة فليتوا كلتشان عسرتن أبسوا بحنسب قجل بهلن يرنا بتعم تعم سفي الزمنا لما قال عقن كراي جزيم دا يولا رخيلو ناي ساعت ما يصنح تيمبو محلاوي قريب مني انا كندز رأسي حزر كالكو مغبر كراي غزا يكافل كدو تزاي كوينو حج جمر ولي وي جود ازو قلعه ودا حمشته انا خا ودا 25 عامت جن كباي نسو يسعس غريهم ودا 4 زخونه قلعه عدمن طعناني هفكا زوتي انما اندالك خاتشكو تعبيني اخا اسنانكم رينا راح نفرد أب هسويتال ليكونن تولد زلهن أبيدا أبيت مرتي إذا فلتر قرعة جورا كبر إنا سلز جهري لكم قرعة من لس دلنا أدي أجدي نايزوبا وكيلة 9 سنيرة إذا خلو أب كبر الدين كله زي جمرة بروجكتيز مثل جايز قاش عشا تبل مسلا حجي بوتا أرخي والله اسكا زنا والدي حواتنا زلو عن رايان أنا بحرين ينكاللخو نعد دويلة قول عنا بخيت أبياتنيا ساني حكرو للكالي نحويسي تاما تقرينيا باخي أنا له نعد دويلة ناوقعخو سانسانا خيسني بلالخوس ما زري مسكران در أساقيرو كابي متي أنا خاص
معرقام صلى إلى بإيدا ناب أفيا ترئين اللس صقيبة إلى ققم إلى نعبد عتب لنزل الله مسيلني ببحرنياي عميس تايدا لا تنمس لكم حبشا نعرب قتيل لا تنس زفرتكو زي بالله ما في مشكلة إلى عبيد أنا له نعدي دولة مسيستر نوقع خس عمي سأل حزوة أحو النبلت ماني ما سأل حزوة أحو اللي لا تنس عمي يا يبلا لخس تقرنيا تخيل لا تني أي تخيل نبلا لخس تما بتقرنيا أحو الله أنس يا سميرة اليوم راسي تعبان تلن اللس ما شاء الله يا ماما إليه أنا لسي مسفازر نوعكوس عمي وليداس أجايش بزيحني للهوس كرستنا خماسي أنس بحرين يا خوينا ماي مزيم ما عمي يا حياتي تعال ما ترشفت بلن اللس تايتو لله سدم ما يلسا حق ميته كاوس تاخون كتسحقت بلن اللس عيب بتشايله أنا خاص مسحك قريبهم سميرة شتام صيت بلن اللس شرط أزبلت مسيرني أوش تعرات بعيله أنا له بحرين يا خوينس شتام صلي لا تنس شانتا غسي سلا خيره شتا 500 عينتي بربره أنا خاص بحرنيا نهلخو مخستر كهربا كبلس وين المكنسة كربانة إلى عمي نودا يا قلب تبلو سمعياس شمو مسيلني يا قلبي لو تصوعني راه جايز وانت حفتنا حدد ناقي سئلي اب مندق صغيلو تبلالا حبش كاب كومنت نعاس علوها له تا فيديو مرايوه كومنت كم بقولكم بس حبوا شيء تسحقوا انت لهم نزا فيديو لايك جبروا نزي channel حدثت زخونكم كا سبسكرايب جبروا نخيت ما لنا نقصل كاب أرنقط وزاي ولا حنت تبع الكون غير إلا ندنقا كنا فتوى كنا جلز زبون حاله أبا حنت خانة خمس ناتي سلسي فريم غير ما وزي أبغزو زتك عصب قالو أرنقا أبز عادي نعم أب دجز نبو واحد نامالتي هذا حاوناس كمو إلني سأل خيط في أب ناتي مندق تكعيز اللي هو بتعميرنا آخر قليلني كم دي مش تقري مشروع نمتايكم غير كمو قليلي أتفلتني تيران أريك كتاسئلي بفيديو قال ويسئل سريد الكي نو سئل سريد لا يكون إلني نمتايكم غير كا إلي أري إنس كقلي ده حرب كري كي حراي قليلني بقلا أي ترى ننبر نايب حقي كم وغير قليلني نمتاي مالت النقاط نخجل تسليلين بر بخان النجارة مع رخندي النقاط اللي قبل علي نخجل تسليلين قم إلني أنا جن تجربة بتحرقون كات حق سالسة أواي كتعشوا كم إلني لس نايب حق مسيلوا بقى نايب حق يا مثلا برتيلوا ورا ناي جرماني زهاون تسب بنفسخي وزات فتو يا سب أي جنة زهون سألخي أمندق صغير وزلا أنا كمان كابتن بلينا مجزاسي نعاخي أبجزاي مسكالي حشن بجاخي ناتو سألها بنا أنا ناتو دناغي حانتي كومن ديلاتنا نعي سألها أبجزاي سقيليو حجها كوكت الكاية بلن الله نمنتاي مقاليلس كرم يلني باركس فتوات تخطيتي حميتي بشانل نلومي زاد لكم مدبات زيم زتعذبكم نيرم
عجبكم تزناقعكم سيحكم تكون تسايقبر لما أنتي أزياد دس بلدكم ويكا زس حقاتكم كومنت أب كومنت صحفوا لي دس بلدكم كومنت أب كومنت صحفوا لي سسنايو